Normalement ça marche. Mais ما كان حتى واحد. ما على بالي ولا ça marche ولا لا لا يا الخاوة. En tout cas سامحونا على الانقطاع، جا واحد سقساني une question على un emplacement, peu importe. Donc يا الخاوة هادي برك دورة خفيفة برك، حبيت نوري لكم برك هنا المركب 5 جويلية كيفاش الناس هي عايشة، كيفاش الناس هي دير رياضة، الناس ما كان ما دير nettoyage ni والو، والدعوة لاباس والدعوة هانية. فهمت كما قلت لكم من قبل 5 juillet راهو لهيك، غدوة ان شاء الله ماتش وقيلا normalement. كنت حاب نجي ندير مباشر، غاتني واحد الفنانة هكذاك واسمها بشرى هكذاك، بشرى normalement تعداو عليها وكيف كيف حكاية تاع امير وحكاية تاع la même race maudite اللي جبدوا ال privé تاع النساء ويجبدوا. انا الناس هادو ما على بالكم ما نحبهمش. Donc du coup كنت حاب ندير مباشر باش نهضر، بعد قلت à quoi bon، قلت مازال الخدمة كبيرة، مازال فهمت، مازال عندنا long chemin à faire، مازال توعيه، مازال خدمة، مازال الاخر. زيد كنت حاب نجي نهضر على الالماس، سمعتو في المغاربية وقيلا البارح ولا لو البارح، y a 2 jours هكذاك، عندها واحد اليومين هكذاك. Il m'a vraiment déçu encore une fois, il m'a vraiment déçu. على بالكم التعليقات مانيش نشوف. Il m'a vraiment vraiment déçu الالماس، تسمى كل نهار déception. مانيش عارف واش هو حاب يدير الالماس، لابس costume ورايح المغاربية ويقلي ويهدر وما فهمتش، ولا وعدوه كاش حاجة، ولا قالوا له نديروا لك بلاصة معانا، ولا غير j'ai pas compris انا هاد الناس كيفاش راهي تدور. والله ما على بالي واش صاري في هاد الناس هادوما اللي راهم في البلاد ولا راهم في خارج البلاد. Ils ont perdu la tête. انا pour moi ils ont perdu la boussole, l'équipe. والله العظيم je مانيش فاهم. Donc بالك اليوم اثنين، غدوه ان شاء الله ثلاثة ولا كتب ربي ثلاثة، نسي نحاول ندير مباشر باش نتكلم على هذه المواضيع هذه. كاين عدة أشياء حبيت نتكلم فيها، فهمتوا كيفاش؟ هذه هي، هذا واش حبيت نقول. هام الدراري يديروا sport، vélo et tout، دعوة لاباس يا الخاوة، فهمت؟ من داك هكذا ندير لكم زيارة خفيفة برك، وهذه هي. ساتشو نقرا تعليق ولا نقدر؟ Voilà والله غير ماني نشوف والو. يا merci pour cette balade, merci pour cette balade, c'est ça. ايه merci pour cette balade normalement. السلام عليكم، سلام ورحمة الله، سلام، صحة كسبة صحيت. نواظر اللي ما جبتهمش مانيش نقرا. نواظر خصوني زيد. العلام تاع الجزائر، نشوفو العلام تاع الجزائر. Donc كيما راكم تشوفوا هنايا دعوة relativement propre، relativement propre. انا واحد الوقت كنت نجي لهنا كنت نشوف دعوة خامجة شوية كيما هنايا، تشوفوا كيما نوريكم هنايا، هنا تصيبوا les papiers، تصيبوا دعوة راهي propre ça va. هيكا تحت في ال parking دعوة elle est relativement propre يعني. Ça va, يعني c'est satisfaisant, فهمت؟ هذه هي. Donc يا الخوان, نخلي لكم, بدا يبرد شويه الحال. Donc تهلاو في روحتيكم و à la prochaine ان شاء الله avec une nouvelle balade, و demain ان شاء الله ولا un nouveau live. هيا تهلاو في روحتيكم, على خير. كاش نطفيه دوك, voilà, هنا وهنا.